اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين واهله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا في نعامه يكافئ مزيدا كما ينبغي لذل وجهك عظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات مما شرق ارضنا ومغاربها فاغفر لنا يا الله مغفرة من عندك ولا يغفر الذنوب الا العظيم، انت العظيم يا الله أنت رب العالمين اللهم اشف مرضى أسر ومخلص نسدين ورسيه نسدين ونرمى بنت سونا وسيد مريم يا الله اللهم اجعل نور نهاية هياتي ورد الكدر يا الله من الناجين والناجحان اللهم يا رحمن اهدي فردوس وسيد هاير ومن نوبس وسن ابن ورحمة نور الدين يا رحم الراحمين اللهم نجح من وارزق أولادنا وَبْنَاتَنَا الصالحين والصالحات زينب يا الله يا رحمن وبارك محمد حسين يا رحمن يا رحيم ارحمنا وعافنا وعفو عنا ولا طاعتك وشرك عنا ولا غيرك لا تكلنا ولا لمن والإسلام الكم جمعا توفنا وانت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن من هديت وعافنا في عافيت وتولنا فيمن من توليت وباركنا فيما اعطيت وقنا واشرب عنا شر ما قضيت اللهم انت ربنا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم اردنا بما قلت لنا وحدك لا شريك لك الحمد لك الشكر لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين اللهم بنورك هدينا ويغفر لك استغننا بك واصبحت امسينا ذنوبنا بين يديك نستغفرك ونتوب اليك. Ya Allah ya Tuhan kami Ya Allah ya Tuhan kami Sejahterakanlah kami sekaliannya Dari hari ini sampai nanti Di bulan syawal ya Allah Sejahterakanlah hati kami Sejahterakanlah kehidupan kami Sejahterakanlah keiman kami Dan anak-anak kami Ya Alhamdulillah Ya Allah ya Tuhan kami Bukalah kami dan bantulah kami ya Allah untuk membuka pintu kemaafan kepada semua orang-orang yang bersalah kepada kami. Ya Allah bantu dan tolonglah kami untuk membuka pintu kemaafan dalam hati kami kepada orang-orang yang bersalah kepada kami dan orang-orang yang kami bersalah kepada mereka. Ya Rahman Rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami sampaikanlah segala hajat kami ya Allah kabulkanlah segala hajat jemaah kami ini ya Allah Kabulkanlah segala hajat jemaah kami ini, Ya Allah. An Anak-anak jemaah kami ini, Ya Allah. Yang sedang urusan dengan pendidikan mereka. Yang sedang urusan dengan pekerjaan mereka. Maka luluskanlah mereka sekalian, Ya Allah. Maka luluskanlah sekalian mereka, Ya Allah. Berkala rezeki mereka, Ya Allah. Berkala usaha mereka, Ya Allah. Berkala sumber rezeki mereka, Ya, rezeki mereka. ya Rahman Rahim. Wa bana'atina <tuh> fi dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina'adaban na'ab. وصل اللهم وسلم عليه والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومنازلنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه